غنشارك معكم واحد الفكرة نتمنى تعجبكم. الناس اللي ساكنين بحال هكا، الديور بحال هكا عاليين وعندهم بحال هاد الحديد واسع، كيبغيو ينشروا الحوايج ولا شي حاجة، كيطيحوا لهم الحوايج ولا المهم التقيشرات ولا شي حاجة، حويجات ديال الدراري الصغار ولا القراص ولا شي حاجة. عندي واحد الفكرة، هانتوما الحوايج منشورين، غادي نحيدهم ونشارك معكم. ها نتوما فرشت هذا الثوب هذا او هاد ليزار صغار، تقدروا ديروا ليزار كبير على حساب الشرجم. وملي تبغيو تحيدوا الحوايج كيف ما شفتوا، ها نتوما واخا تبغيو تحيدوا الحوايج، ها نتوما الفوطه، نتوما كيطيحوا لا قراص لا حوايج، كيكونوا حويجات الدراري الصغار والتقاشر، المهم حوايج صغارين كيطيحوا للناس برا، كنلقاو بزاف ديال الحوايج طايحين والقراص. فكرة بسيطة بغيت نشاركها معكم، نتمنى تقبلوا عليا. فكرة كتعجبنا، كنبغيو نشاركو مع الناس ديالنا العزاز هادشي اللي كاين. نتمنى تعجبكم الفكرة اللي شاركت معكم. ما تنساونيش من اللايكات ديالكم، الله يجازيكم بالخير. وانا حتى لهنا تنقول لكم اكثروا من الصلاة والسلام على رسول الله. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. في امان الله وحفظه.